اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم اخواني واصدقائي، صباح ان شاء الله مبارك بالصلاة على محمد وآل محمد. مثل ما تشوفون اخوان، اللهم صل على محمد وآل محمد، الحلال خير وبركة ونشاط وصحة وبدا يبيض. بالمناسبة هاي بيضتين، وتعال شوفك بعد شنو اكو هاي بيض شوفوها. بس اخوان انا مثل ما تدرون انا مبتدئ بتربية الدجاج. انتبهت على شغله، من اشيل البيض الدجاج بعد ما يبيض، بس اذا بقيت بيضه لا راح يبيض. هسه هاي ما شاء الله عندي دجاجه وحده، هي هاي البيضه هاي تبيض، بس مع الاسف اخوان عندي هاي مريضه. خلي اقرب لك على عينها، ظلمه ما تنشاف، عيونها مثل صار بيها التهاب. شوي شو دورت اخوان يقولوا لي بيها شو اسمه، ممكن تراب لو ساخط داخله بعيونها. هاي هسه غيرت لهم المي، وطبعا بديت التزم بالتعليمات او النصائح اللي يقدموا لي اياها الاخوان باليوتيوب او على التيك توك. انا ما انشر على التيك توك الدجاج، بس على اليوتيوب. بس شو اسمه اللي اشوف الفيديوهات اللي يصوروها على التيك توك كلش فادتني. اخوان معتمد اعتماد كلي على شو اسمه على اكل البيت. نهائيا ما مشتري اكل. مره واحده اشتريت وسويت لهن ماش وعدس مثل ما تشوفون. هاي خليت لهم، ما اخلي بالقرعاني، بس هيك شويه خليت لهم. المي بين كل يومين 3 4 اخلي بيه ثوم مطحون. صراحه ما شفت فرق عليه، نفس الحركه ونفس النشاط مالتهن، ماكو شيء جديد. عندي وحده جاي تعطس وقلت ممكن من الجو شويه الجو بيبروده. بس البيض اخوان هسه شوف، عندي ذني دجاجتين كبار، ذني 4 عندي صغيرات، وعندي انا 3 كبار، وحده من عندهن مريضه مع الاسف. ذيك البيضه اللهم صل على محمد وآل محمد، شوفها اكلت راح ترتاح هنا، اكلت راح ترتاح. هاي عندي تبيض، هاي صار لها 3 ايام تبيض، يوميه بيضه. كانت عندي وحده من هذني الكبار تبيض، بيضه تقريبا 8 بيضات، وعوداني كيفت قامت تبيض، قمت انطي للجهال ياكلون البيض. عودوا مكيفين بي، بس مع الاسف قامت ما تبيض، قطعت. شنو السبب ما اعرف، بس انا كانت تبيض بيضه اشيلها، تبيض بيضه الثانيه اشيلها، من يصير بيضتين 3 انزلهن للجهال ياكلون يكيفون بيهن. بس ذني مقهور اني ذني ليش ما يبيضن. هسه هاي عندي وحده كبيره، هاي الثانيه كبيره، من عدد ذيك المريضه. ذيك المريضه اذا ما طابت، هي ما اعتقد عندها مثلا تنفسيه او هاي الامراض اللي اشوف يكتبون عليها، هي التهاب بعينها. شويه قامت طلعت وغف، اول يوم طلعت شويه وغف خفيف كلش من عيونها. عفتها ثاني يوم ثالث يوم، صلوات على محمد، هذا كلش احب الصوت مالته بعده صغير مو كبير. ثالث يوم اخوان عينها قامت ما تنفتح، وراها صار دائره ما داير عيونها شويه مورمه. ثاني صراحه متعاجز اجيبها اصوريكم اياها، او خل اجيبها حتى تشوفوها. بلكت واحد انا قلت اخذها للش اسمه للعياده البيطريه، بس بما انه انتم اخوتي واصدقائي خلي اجيبها. بسم الله، بعض الغيره، بس بعد الغيره. شوف هاي ما بيها شي جهه. لحظه حبيبتي، هاي كانت ما تفتح اخوان، وصلت مرحله ما تفتح عينها. غسلت الهياب بالشاي، شوف ما شاء الله. هذا الورم داير مدايرها بيها رمد قليل، ما اعرف لين لزمتها، ما اعرف هي طبيعتها، بس البارحه والله لزمتها ما تنفتح. غسلت الهياب بالشاي، بس هي المشكله ما تاكل. المشكله شوف هسه هي ما ماكله هي بعد تنهزم، تعزل نفسها بزاويه. شوف الديش دروح لك دروح. شوف اخوان يتحارش بالدجاج شويه، ينزل جناحه مرتين 3 ويعوفها الدجاجه. انا مقهور عليهن والله ما يبيضن. هاي المريضه صراحه اخوان تندمت شغله، سمعت كلام واحد ايش قال لا تخلون بارده الدنيا، لا تخلون القفص مكشوف. انا غطيت القفص 3 ايام كلهن خملن، كلهن صاعدين خمول. بعدين فتحته صراحه، من فتحت القفص شفت شويه نشاط، غطيته كله ما خليت فيه اي فتحه يطب منها هواء. ذني صغار يعني، وصراحه صار لهم تقريبا عندي شهر وشويه، النمو مالتهم كلش بطيء. يعني هاي البيضه مثل ما جبت هذيك، هذا شويه كبرانت شويونه، يعني فرق. ما اعرف ليش ايش دا يصير، ما اعرف. اخوان اللي تشوف الفيديو اشترك بالقناه، سوي لنا لايك، تعليق حلو، فد نصيحه حلوه من عندك. مثل ما دا تشوف انا مبتدئ معتمد على اكل البيت، تعرفون هسه رمضان، شهر رمضان، فصراحه ما دا يصير وقت او ما يصير مجال انه واحد ينوع بالاكل، يروح ويتعنى ويجيب، لان بالنهار نايمين. بصراحه بالنهار انا ما اقعد وما اطلع بشهر رمضان حتى لو الجو بارد.
اي هذا ما ادري ذني بيهن ديج 4 دجاجات، انا شاك بهذا الكبير هذا ديج. شوف تفاصيله والله ما ادري. هو يفرق عنهن بس رجلات اطوال. هذا بينهن الخضره، الاكل مال البيت، رقي شو رقي طماطه، هذا بقايا البيت. وصراحه هو هذا احس حتى بيها اجر، انه ما نذب هذا ما تنذب مع النفايات، ما ترمي بالشارع وبالهذا، تاكلها الطيور. هاي الخبز هذا يبس اطلعه هنا يبس ادق لهن اياه. شلون هنا ذني عندي راح ابي احنا نتخلص من عندهن. هذني تشوفوهن صراحه تربيتهن صعبه علي وما مستفاد من عندهن. وهذا القفص سويته مثل ما تشوف مؤقت، اريد اسوي له باب كبيره حتى اقدر انظفه براحتي. زين واريد ذني اذا بعتهن ذني ب50,000 وب40,000 ابيعهن ثلاثتهن ديك ودجاجتين. قلت هاي الخشبه اشيلها، يصير القفص هو هذا وهذا القفص هو بابه مفتوحه اساسا، بس هنا اقدر اخلي خانات. هنا مكان بعيد عن العين. قلت شنو اخوان، قلت هاي اسويها باب اخلي الخانات هناك على ذاك، خلي 1 2 3 4 و5 خانات تشيل فوق وجوه، 5 فوق و5 جوه، خانات كلش حلوه. وذني اذا بعتهن اكبر شويه شنو يسموه هذا القطيع مال الدجاج مالتي، اكبره شويه بمكان 11 دجاجه اسويهن 20 او 25 دجاجه. بس اريد اجيب هسه انا ذني شلون ابتدأت بيهن او بديت اتعلم على الدجاج، لا اجيب شغلات حلوه. اريد اجيب ديك يسموه دندراوي ودجاجتين او 3 أو 4 كويتيات، لو ورد الباقله هم عاجبني. وانتم اذا تنصحوني بشغله اني بس تكتبوا لي شغله اروح ادور عليها على اليوتيوب لو على التيك توك. ذني ما شاء الله اكلا شبعا. هسه احنا بعد الساعه بيش ساعه ب6:15، خلينا نقول بال7 راح انزل اني، يبقى منا لحد الفطور، قبل الفطور بساعه او ممكن حتى ورا الفطور. يلا يا اخي عندي انا قلوب هنا شغلين هذا الضوء، شغل هنا الاكل بالليل اذا ما ماكلات من وقت اذبل هنا هنا على الضوء. يعني وانا ادري وقت متاخر لازم ياكلون قبل المغرب قبل ما الظلمه، بس صراحه كلش ما عندنا وقت كلش ضيق. على العموم اخوان، اللي مربي دجاج مصورهن خليه يكتب لي، ادخل على قناته اشوف الفيديوهات مالته اشوف دجاجه. صراحه صار عندي واهس كلش هواي، لان كلش حبيتهن اخوان. تربيه الدجاج تربيه ممتعه والله. هسه اللي يشوف الفيديو ما مربي دجاج قبل او هسه ما عنده، انصحه بتربيه الدجاج، سواء للاطفال للنساء الى للبيت، بركه للبيت، كلش بركه بالبيت، خصوصا اذا يربيهن على اكل البيت. والله العظيم اخوان ايش قد ينشرون، مع احتراماتي للكل، مو ينشرون لازم تجيب فلان شيء وتجيب فلان، والله اكل البيت كلش كافي. حتى لو تجيب دجاجتين وديج كلش كافيات، تذبلهن اكل البيت خير وبركه، خير وبركه. باع ما شاء الله.